سلام، مرحبا بكم في لا كويزين دو جيجي. اليوم جبت لكم الخبز التركي الهش، هو خبز بزاف بزاف خفيف. الوغ نبداو نخدموا فيه. عندكم اون ميزور تاع الحليب يكون دافي، يعني هذاك الكاس اللي موالفين نستعملوه، ولا انا نستعمل هاد لا كوب. اون ميزور تاع الماء تاعنا دافي، مغرفه كبيره تاع الخميره تاع الخبز، ومغرفه كبيره تاع السكر، ونزيدوا لها لا كوب هذيك غير ربع تاع الزيت، يعني اون ميزور غير ربع تاع الزيت. خلطوهم باش باش تتفاعل هذيك الخميره. نزيدوا مغرفه تاع الملح بيان سور، على بالكم كل واحد يملح على حسب لا كونتيتي تاعو. ابري لو تو ديريكتومون نطموه بلا فارين كيما راكو تشوفوا. فوالا كيما راكم تشوفوا. دوك نديرها دون ان ريسيبيون باش تطلع، نخلوها تطلع حتى تدوبلي لو فوليوم، يعني تضاعف الحجم تاعها. فوالا دوكا كل واحد على حسب لا طومبيراتور امبيونط تاع دارو. اشاك حنا نطلعوا عليها بيان سور، نديروا على بابي فيلم ونشوفوها شاك فوا باش نشوفوها كي تطلع نجيبوها نفاصونيوها. نستعملوا الزيت باش نقدروا نرفدوها، نديروا لها شويه زيت من الفوق باش كي تطلع اوكاو طلعت بزاف ما تلصقلناش في البابي فيلم. ونخلوها تطلع جوسكا سكيل دوبل دو فوليوم، يعني تتنفخ تطلع حتى كيفاش يقولوا تضاعف الحجم تاعها. نديروها دون ان ريسيبيون ونستناو عليها باش نفاصونيوها. يعني العجينه كيما راكم تشوفوا لي كولونت تتلاصق. نستعملوا لا سباتول باش نديروها. فوالا نديروا لو بابي فيلم ونخلوها اكوتي. هاوليك الخبز تاعنا بعد ما طلع، دوكا نشدوه نفاصونيوه. انا خرجوا لي زوج خبزات على كل حال، ماشي كبار بزاف. هو الخبز هدايا يجي على حسب ما شفتو يجي كبير، ولكن انا ما عنديش ما عنديش ان بلاطو كبير وما عنديش ان فوق كبير، خدمتهم يعني موين ماشي كبار بزاف. هكذا كما راكم تشوفوا. دوك نفتحوهم ونفاصونيوهم. نوري لكم كيفاش نفاصونيوهم بيدينا برك، يعني حاجه تري فاسيل. توجور نستعمل لا سباتول باش نجبد العجينه تاعي. فوالا يخرجوا لي ابوبري، هما يخرجوا ما يخرجوش يعني كبار، ولكن ملاح سون موين يكفوا باش واحد يتعشى بهم، ولا سورتو لما كانتش اون فامي نومبروز. فوالا نعمل لك زوج خبزات نديرهم متساويين ونفتحوهم. وشنو كي نفتحوهم؟ ما نفتحوهمش انايا، نفتحوهم ديريكتومون سور ان بلاطو اللي فيه ان بابي كويسون. غادي نغطوها باش ما تنشفلناش. نخدموا وحده نفتحوها ديريكتومون سور لو بلاطو، على خاطر ما نقدروش ابري نرفدوها لي بزاف خفيفه تتلاصق ما عادش نقدروا نرفدوها، نقدروا نفسدوا لها لا فورم تاعها. الوغ سي تري فاسيل، نحكموها نديروها في لو بلاطو ونبداو نفتحوها كيما راكم تشوفوا.
هاي ليك نفتحوها دابور مدوره. انا استعملت الزيت، كاين اللي يستعملوا لا فارين، مي انا استعمل جي بريفير نستعمل الزيت. فوالا نفتحوها مدوره كيما المطلوعه، وما تكونش بزاف يعني رقيقه، ما نرقوهاش، نسحقوها مفخفخه. فوالا هكذا كيما راكم تشوفوا. ابخي بصبعتينا، بربع صباعتين هادوما، اون فا نديرو هادوك الاشكال اللي شفناهم فوق الخبزه. فوالا هكذا دوك نوري لكم كيفاش. هاي اللي كاني بديت نخدم فيها تو سامبلومون. نبداو ندوروا لو بلاطو تاعنا ونديروا هذوك لي فورم. انا لي فورم اللي من الداخل ما درتهمش بصبعتيا باسكو الخبزه صغيره بزاف. الوغ فوالا لا لي فورم انا تاع لو اسمو درتهم كيفاش يقولوا بلو بانسو، باليد تاع لو بانسو. فوالا انا هنا صار لي بتي بروبليم، ما قدرتش نوري لكم كيفاش خدمت لو غرياج هذاك لداخل، يعني استعملت عباليش واش بها لا فيديو هذه، ما قدرتش ميم كي رحت ندير لها المونتاج سا سي افاسي. مي نشرح لكم فاسيلمون سوا بصبعتيكم كيما درتو، سوا بمغرفه، ولا كيما انا حكمت لو بانسو لي تاع البانسو وخدمت بها هذاك لو غرياج، تقبتو بيان حتى ولا لي خدمت اون سورت دو غرياج هكذايا، وخليتها غطيتها كيفاش يقولوا بان طورشون، وخليتها تعاود تطلع. هاي ليك هنايا كي طلعت لي. فوالا نعاود نخدمهم بيدي هكا، نعاود ندخلهم باسكو باش ما يروحليش هذاك الشكل اللي درتو كي تطلع لي في الفوق. فوالا كيما راكم تشوفوا بيدي. ابخي خلطت ان جون دوف. فوالا طريقه بالبانسو هكا درتها من قبيل، هنايا بانت لي افون ما بانتليش، ما على باليش وعلاش. هذه سي بور انسيستي باش ما يتخرب لنا الشكل هذاك. ابخي نخلطوا ان جون دوف بشويه حليب ونباديجون، ونديرو واش حبينا من الفوق، نحبوا الجلجلان ولا كيفاش يقولوا السانوج، وندخلوها للفوق تاعنا ا 200 دوغري. بيان سور تسخنوا الفوق مقبل، واللي عندها لو فور فونتيلي طيب ديريكتومون، سينو تشعلي لها من تحت ابري من الفوق باش تتحمر. فوالا هذه هي لا روسيت تاع الخبز. دوك نشوفوه طيب هكايا كما راكم تشوفوا. هاوليك الخبز تاعنا، جيسبر تكون عجبتكم الفيديو تاعي. فوالا دوك نوري لكم كيفاش يتقطع، شوفوا كيفاش يلي طري بزاف هشيش بزاف بنين، سي كوم اون بريوش. شوفوا نوريت لكم ابوبري كيفاش تقدروا تقطعوه سامبلومون، انا برك فتتو هكا باش تشوفوا اكزاكتومون شحال خفيف. فوالا جيسبر تكون عجبتكم الفيديو تاعي. وإلا عجبتكم على بالكم واش ديروا لي بارطاج، ديروا لي جيم، ديروا لي اشتركوا في القناه تاعي باش يلحقكم كاع واش راني ندير. سلام، نشكركم مره اخرى، الى اللقاء في لا فيديو جديده ان شاء الله. قالوا عن زمان